المتتبعين ديالنا، لاباس؟ كي درتو؟ بخير؟ كي درتو؟ بخير. نهار جديد وفيديو جديد كما كتبعوا معنا. اليوم نتبعوا معكم الوصفة ديال المعقوده. تشهينا معقودة وقلنا لماما ديريها لنا وتشهيناها. والله الا تشهينا، شحال هادي ما درناها. وقلنا هذاك. شنو هذاك؟ السلام عليكم المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وتكونوا بصحة جيده. تحية للمغاربة فين ما كانوا، تحية لاصحاب القنوات، تحية لجميع المشاهدين، تحية لهم كبيره، تحية داخل المغرب وخارج المغرب، تحية لهم كبيرة كبيرة بزاف. وهذا النهار هذا كما كتشاهدوا معنا بغينا نديرو واحد شوية ديال المعقوده للدراري، وقلنا لاش ما نشاركوه مع المتتبعين ديالنا العزاز. ايوا دابا راه درت بطاطا ليه تسلقات، ودرت شرموله طيبتها ديال بطاطا، وهنايا غادي ندير غير هادي فاش غادي حيت غادي ندهز ديك البطاطا ونشرملها، غادي ندير هنايا غير شوية الخميره وشوية الطحين وشوية ديال الزعفران باش نطربهم مزيان باش حيت نبدا ندير الزيت يغلى وداك الشيء وندهس بطاطا، ندير فيهم بطاطا مكوره وعاد نديرها في هذا، عاد نديرها تقلى ان شاء الله يا ربي. وتحية لجميع المتتبعين كاع اللي كيتبعونا. وسي ادم. السلام على المتبعين، شي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ خارج الوطن وداخل الوطن، تتبع معنا اليوم غنديرو معقودة تشهيناها وقلنا لماما. هو عزيزه عليهم معقودة ولا بطاطا مقليه، قلنا بطاطا مقلية كنديرها في الفران، ما كنقلي ما مزيانش، حنا ما كناكلوش القلي الدراري، واخا بحال دابا حنايا اللي ضرنا المعدة ما كنديروش القلي، الاكثرية كنديرو في الفران، بحال دابا بطاطا فلفله اي حاجة دنجال اي حاجة كنديرها انا في الفران، على حسب حنا ما كناكلوش القليان حيت عندي انا الاعصاب وداكشي، ما كنديرش القليان بزاف، غير الا بغاوه الدراري هكا مرة مرة، واكثريه كندير انا الحاجة في الفران كنديرها كتجي احسن من غير ادم وهبه هما اللي كياكلوها، اما حنا بجوج بينا حنا ما دايرين الريجيم ما صراحة. حنا ما كناكلوش القليان، تضرنا المعدة ما كناكلوش. انا بعدا انا القلي ما كناكلوش كاع مرة، كاع قاطعينو عليا انا القليان ما كناكلوش اكثرية. وان هانتوما كتشوفوا معنا المتتبعين، هنايا درت شوية ديال الماء، غادي نديرو نقيس خلاص الماء، درت هنايا شوية ديال الماء وغادي ندير شوية، ما عنديش الخميره، هي بصراحة خاصها الخميره معجونه، انا ما عنديش خميره معجونه، عندي خميره حبوب، غادي ندير شوية ديال الخميره وغادي ندير شوية ديال الطحين وشوية ديال الزعفران باش كيعطي اللون وصافي. ندير هاد الخميره هنايا بعدا تذوب، حقاش غير خميره يابسة هي خاصها خميره معجونه. او تابعوا معنا المتتبعين على ما تصور. شوفوا معنا المشاهدين ديالنا، هانتوما دابا هذه الطحين وشوية الخميره هذه، ودرت لها شوية زعفران باش كيعطي اللون، درت لهنايا شوية ديال الزعفران وهذه والخميره والطحين، خلاص خلطتهم مزيان، طربتهم مزيان غير بالمعلقه، عندنا لا طرابين طربتهم غير بالمعلقه. ودابا غادي نخليهم هنايا. خلاص هذه الشرموله ديالنا، راه اي واحد خلاص كيعرف الشرميله. درت هنا قزبر معدنوس، هذه شوية ديال الثومه، شوية ديال الكمون. خلاص انا الدراري ما كيبغيوش الحار، ما درتش الحار، درت شوية ديال التحميره، درت هذه وحرقتها باش يكون طايب القزبر والثومه وداكشي يكونوا طايبين. وخلاص هنا عندنا بطاطا سلقناها وغادي نكبوها الشرميله هذه، غادي نكبوها على بطاطا باش غادي نشرمل نهصها، ما حدها باقا سخونة باش غادي نهصها. حنايا عمرنا بطاطا ها مقلياها مسلوقة ما بغيتش ندير بزاف، درت غير على حساب الدراري حيت حنا دايرين الريجيم صراحة الله لينا صافي. درت غير على كنباتو حساب في العادة. ادم وهبه. حنايا القليان حنا كاع القليان، عندك بطاطا مقلية، عندك الحوت، عندك كلشي، لا الحوت كلشي حنا كنديروه في الفران. والحاجة عاوتاني في الفران راه صحية، ماشي هي خصني ندهسها مزيان باش ما تجيش. المهم تبعوا معنا المتتبعين حتى على ما تداسها ونوريكم الطريقة. كما كتشوفوا معنا المتتبعين ديالنا، هي دابا بطاطا انا دهستها وغادي نديرها بهذه الطريقة هذه. خلاص راه كلشي كيعرف هذه. غادي نديرها بهذه الطريقة هذه، وغادي نديرها هنايا في وسط الطحين والخميره وشوية د الملحة وشوية د الزعفران. بين ما غادي تيغلى ليا الزيت، راه درتو كيغلى. ايوا غادي ديك الساعة نبدا القليه ان شاء الله يا ربي. وهبه قالت لكم، بغات تقول لكم واحد الكلمة راه من الصباح. كنشكركم المتتبعين على دوك التعاليق، راه قريتهم. ما كاين غير ما شاء الله ما شاء الله عليكم. كنشكركم بزاف بزاف على ديك الحرشه اللي دارت. شكرا بزاف بزاف، بزاف بزاف عليكم، وشكرا بزاف. او قول لهم ديروا اشتراك وديروا j'aime باش يطلع الفيديو. ديروا j'aime وكتبوا تعاليق يكونوا زوينين. اش من تحديات دير اداء؟ ها. انت ما عمرك عكلتي شي بلاصة. قول شي كلمة للمتتبعين. السلام المتبعين، وتنحبوكم، وديروا اللايكات والاشتراك والتعاليق. هذا مرة مازال كيحشم، مازال كيحشم من الكاميرا ادم. هانتوما كما شفتوا راه الاخر، ومني غادي تبدا في القليه انا نبداو معاكم ان شاء الله عاوتاني. هضري. هانتوما كتشوفوا معنا المتتبعين، انا دابا هنايا بديت القليان. هانتوما كتشوفوا معنا كنديرها في هاد سميتو، وكنلوحها هنايا في الزيت. واش غادي يجي فيها اللون ولا ما غاديش يجي؟ يجي اللون، راه حنا درنا زعفران. ياك. درنا علاش؟ ها هي كتحمر، درت لها شوية زعفران، شوية د الملح. المتتبعين والله العظيم بالله وقيلا واخا غنبات كنموت، وقيلا تا انا تيبان لي وقيلا غنضوق. والله الا واخا دايرين الريجيم غندوق شي حبه في يد الله. قضية عاوتاني راه ما كناكلوش. انا واخا ناكل غير الخبز والماء وما ناكلش انا القلي. القلي صعيب صراحة. انا والو كيقتلني القليه. دابا والله العظيم المتتبعين، والله العظيم ما كنبغيو هاد القليان هذا، ولكن الدراري راكم عارفين نتوما الدراري راه اللي عنده شي وليدات الله يخليهم لهم. القليان كندير لهم القليان ليهم، وين غير ليهم هما اللي عاوتاني حنا كنديروا حاجة اخرى. هما كندير لهم جيب ادم شي طبسيل، ولينا حنا كنديروا حاجة اخرى عاوتاني، حنا اللي ما كناكلوش القليان. حط هنا. هذا مراته هو كيعاونها قال لك، حيت دابا هو خصو معقودة. راه ولا غياكلها ولا خاصو يتسخر، هي خاصها الزيت يكون شوية كثير. انا بغيت نمهلها البوطه باش تجي تجي محمرة. تجي شوية محمرة وتجي على خاطرها، ماشي تجي مخطوفه. انت هذه انا بلاتي نطيب بعد هادشي. نديرو لهم غير شوية زدقات وقيله حنان دارت لهم وقيله بزايد. قلت غندير لهم غير شي شوية. صافي درت لهم كركار خليهم ياكلوا. ماشي مشكل، ياكلوا بصحتهم وراحتهم. حنا ما شرينا هادشي هذا وجبناه ليهم غير باش ياكلوا. هما عزيز عليهم القليل. وقيله هذه باركه عليها. اللون المتتبعين والله العظيم اللون كاين، المذاق المذاق مازال ما شناش، اللي كاين غنقولوا لكم. المذاق الله اعلم. جيب ادم شي معلقه اخرى. راه جيبها. انا هي راه ساهله غير سهلة صراحة، ما غير فيهاش. كنعكز عليها صراحة، كنقول لهم نقردها ونحشيها في الفران، كندهن غير كولاطه بالزيت وكنحشيها في الفران. المتتبعين خلي على ما توجد وان شاء الله غادي ان شاء الله نوريوها. وديك الساعات نوريوكم كل شيء طايب. نتوما كما كتبعوا معنا المتتبعين، ها هي ماما طيبات المعقوده ديالنا، ها نتوما شوفوا كي جات. هانتوما المتتبعين شوفوا كي جات. ردوا معنا. ها هي نقول خصكم حالا واش كاينه شي حداكه ولا والو. بصراحة جات زوينة، الدراري اللي ذاقوها، انا ما ذقتش. ايوا انتم كما كتشوفوا كي جات ادم. ها جات زوينة، جات زوينة ولا خايبة؟ معنا. ايوا بصراحة بنادم غير كيحيد الشهوة ديالو وصافي. جات على هاد الطريقة هادي كتجي زويونه بصراحه، كتجي مقلية وهذا كتجي زويونه. ايوا نتمنى من الله يديروا لنا اللايكات والجيمات ويكثروا التعاليق الزوينه. المتتبعين ديالنا ما كيبخلوش علينا، الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم. حنا بلا بهم حنا راه ما نسوا والو، بلا المتتبعين. المتتبعين هما كلشي في حياتنا، الله يخلف عليهم ويكثر خيرهم، كيزيدونا لقدام، الله يخليهم ربي دائما الفوق الفوق. بالتعاليق الزوينة ديالهم. صراحة كنعكزوا بعض المرة وين كنشوفوا ديك التعاليق زوينة بصراحة كنتحمسوا نديروا حاجة اخرى واخا تكون غير بسيطة. يعني دابا بطاطا راه حاجة بسيطه، يعني بغينا نديروها للدراري وشاركناها مع المتتبعين ديالنا. ايوا راه لاله هبه الكلمة الاخيره. ودابا غادي نقول لكم مع السلامة، وفيديو الجاي ان شاء الله لا بقينا حيين. ان شاء الله يا ان شاء الله. والسلام عليكم الى الفيديو. سلام.